ماشي. dossier سميتو كنكليكي عليه، تندخل كنلقى امال فاتحة بالسميه والكنيه. dossier سناب شات هي العرا، هي العرا. منين دخلوا هاد الناس؟ منين خداو هاد الشيء؟ التليفون مهاكي. وهادوك الدواسه انت جابدهم ديال البنات عريانين من عام 2000 وحزق لهيه. يعني انت باغي دير غير ال buzz. هادشي ماشي جديد، هادشي قديم، وانتيا خاصك تحاسب وخاصك تعاقب. ملي لقيتي داك الشيء نمشي نعلم البوليس، نمشي نعلم الشرطه، نقول لهم اجيو تشوفوا عندنا هنايا شي ناس كيشوهوا بنات بلادنا. الا كنتي فعلا خايف على بنات بلادك، ماشي الاخوان الاخوات، الاخوان الاخوات. كون كان الاخوان الاخوات ناري شحال فيك ديال، ناري شحال فيك اخويا ديال النفاق، وشحال فيك ديال انت خايف على بنات بلادك. نطي اش درتي؟ شوهتيهم، جبدتي الدواسه وشوهتي وضربتي الطر المطرطر، الطر المطرطر ضربتيه بدوك البنات وبدوك الدواسه اللي قدام. انت باغي دير غير ال buzz، انت ما باغي لا اخوان اخوات. ننصحكم سير نصح راسك اخويا، سير نصح راسك انت الاول. انت راه خصك تعاقب، اول حاجة خاصك تعاقب لانك درتي هاد الشوهه هادي كاملة وسالينا وسدات مدام الاخوان الاخوات. انا راه غيب عندي واحد العتاب ليك انت اخويا. درتي واحد ال live قلتي للناس راه كاين واحد le lien فيه تصاور ديال البنات عريانات، كاين اللي هي كتبارطاجي تصاورها وكاين اللي هي بيراطاو ليها ال compte ديالها ديال سناب شات وخداو ليها تصاور privées. من بعد ال live ديالك الناس هزوا مقتطفات من ال live ديالك وبارطاجاوهم بزاف في تيك توك وكاع مواقع التواصل الاجتماعي، واللي ما كانش عنده هذا le lien هذا ناض قلب عليه، وماشي غير قلب عليه، قلب عليه وبارطاجاه لكاع الناس اللي ما فخبارهمش حتى شي حاجه. يعني شنو كانت القيمة المضافة ديالك اخويا في داك ال live؟ نكون انا منك اخويا امين نوض نجمع واحد 5 ولا 10 ديال الدراري يكونوا واعرين في l'informatique، نوضوا نلقاو حل لذاك المشكل، نبيراطيو هذاك le lien، نصيفطوا ليه شي فيروس، نلقاو واحد الحل. كيما نتوما واعرين في l'informatique وديما كتعرفوا كتعرفوا كتعرفوا، ايوا لقاو واحد الحل لواحد المشكل. الا ما كنتش غادي نقدر نلقى حل لواحد المشكل، ما نوضش ندير live نزيد مشكل على مشكل. يعني دابا المشكل ديالك انت نتي زدتي ديك الشوهه شوهتين، المغاربة كاع اللي ما كانوش عارفين ولاو عارفين. خاصكم تعرفوا من بعد هذا المشكل اللي نتوما هاد الضجة هذه كاملة، كاين شحال ديال البنات غادي يتقتلوا، كاين شحال ديال البنات غادي يهربوا من دارهم، كاين شحال ديال البنات غينوضوا بواتهم ولا خوتهم غادي ينحروهم. نفس المشكل اللي طرا في حمزة مون بيبي غادي تعاودوه من اول وجديد. خاص تعرفوا واحد الحاجه، هذا الانسان هذا اللي بعدا اول واحد صايب le lien غادي يتشد، كاع الناس اللي كيبارطاجيو le lien غادي يتشدوا، حيت باش انك تبارطاجي واحد التصويره ولا واحد la vidéo ولا شي حاجة اللي كتكون privée ولا تكون en conversation مع واحد الانسان وواحد الانسان وانت كتخرجها en plein public، هذه عقوبه كتاخذها، يعني جريمه. واي انسان كيبارطاجي الجريمة يعني انت متفق على هذه الجريمة هذه وكتزيد في النشر ديالها. بارطاجيت انت غادي تولي تدخل الحبس. وامين رغيب بان اخويا راجل. نصيحتي اللي غادي نعطي الناس هي راه والله العظيم الا قلتها شحال من مرة وهي العراق وهو راه كنت قلتها واحد المرة ودارت tendance، كاع الناس تيضحكوا لي، تعطي نصيحة واخا تتعصب تعطي نصيحه. قلت لهم ما تنزلوش السروال، وها حنا دابا حنا ولينا واقفين عليها. تصاوروا الفيديوهات اللي تسربوا ديال بدا داك ال drive. صباح الخير. بعدا الله الا كيبان لي ان تعطاتو قيمة اكثر من انه كان فعلا مسرب. شي كون كان فعلا مسرب والله ما تعطاه القيمة اللي معطيه ليه دابا. علاش؟ حيت ما كاينش اصلا وكلشي كيقلب عليه، وبين لنا الدرجة ديال الكبت ديالنا حنا في هذه المواضيع. والله القسم سمحوا لي هذا المصطلح، ولكن راه فعلا فعلا غادي تخليو هذوك صحاب اللي هكا الصغيورين، دوك اللي يلاه بداو، هذوك كيفاش يبداو فيكم يدخلوا لعندكم. كيحط لك واحد خينا فيروس وباين فيروس وكا وال drive وكلشي كيتكب عليه، كلشي كيكليكي يدخل يقلب. زعما وحق الله الا مازال والله انا قلت شي يكون بقى ساكت في هذاك السيد، حيت انا باللي حتى الان ما كاين والو، ما كاينش شي drive اللي وما قلبتش، فهمتي؟ حيت باين ما كاين والو. يعني الحديث اللي كيدور في مواقع التواصل الاجتماعي ما كاين والو. شفت واحد المقال في اسبريس ديال حسن خرجوج، خبير ديال هذا الشيء هذا، والله الا خدعني بالله. au moins بعدا لقيت شي واحد تيقول شي كلام ديال المعقول، قال شي حاجه. الله يدير شي ولد الخير كل واحد.